أهلا بيكم في حلقة جديدة من أبدو العظيم حول العالم. طبعا الفرجة على الشخصيات التاريخية سواء في كتب التاريخ أو في الميديا أو في الأفلام حاجة جميلة جدا طبعا، إنما إحساسك إيه بقى لو أنت مشيت في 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 شارع مشي فيه قبليك شكسبير، أو زرت قبر الأميرة ديانا، أو عديت على بيت روبن هود، أو عديت قدام قصر باكنغهام، أو يعني شفت الأماكن دي لايف وعشتها فيها. إحساسك إيه وأنت يعني مباريات الدوري الإنجليزي دوري كامل العدد زي ما الكابتن حمادة إمام كان بيقول، بتتفرج عليها طول الوقت، الدوري الأشهر على مستوى العالم، وتلاقي نفسك مرة واحدة حضرت أحد المباريات ديت وانت في قلب الاستاد في وسط الجماهير. اعتقد ان احنا النهارده بنتكلم على حلقة استثنائية على مكان استثنائي على دولة استثنائية وهي انجلترا. يلا بينا على انجلترا. طبعا الكلام على انجلترا لازم يبتدي من التأشيرة. زي ما اتكلمنا قبل كده في الولايات المتحدة الأمريكية ان ليها ترتيبات، ليها اوراق، ليها ترتيب للسفر من قبل مدة السفر بمدة من 3-4 شهور. أعتقد نفس الكلام هينطبق على إنجلترا. إنجلترا دولة مش تبع الاتحاد الأوروبي، يعني من ناحية التأشيرات، يعني التأشيرة بتاعتها غير شاملة باقي دول الاتحاد الأوروبي. هي ليها مكتب تابع للسفارة الإنجليزية في مصر، وهو موجود في الزمالك، ومن خلاله بيتحدد ميعاد وبتقدر ان انت تقدم للتأشيرة. تكلفة التأشيرة تقريبا الأيام ديت بتبقى حوالي 5000 جنيه مصري، وبتاخد يعني مدة حوالي 10 أيام لاستخراجها. ده غير الميعاد اللي انت بتحدده اللي هو ممكن يوصل لشهر قبل ميعاد التأشيرة نفسها يعني. طبعا انجلترا في يعني اكتر من طريقه تقدر تسافر بيها، سواء من الرحلات المباشره من الخطوط المصريه او الخطوط البريطانيه، او رحلات بكونكشنز فلايت لخطوط طيران تانية وتقدر تنزل في عواصم تانية. طبعا مسافه من مطار القاهره لمطار هيثرو، وهو المطار الرئيسي في لندن، هو حوالي 5 ساعات وربع تقريبا. وخلينا نقول ان العمله طبعا الرئيسيه هناك هي الجنيه الاسترليني، والجنيه الاسترليني بيعادل حوالي 23 جنيه مصري. طبعا حاجه من الحاجات المهمه في الكلام على انجلترا وهي الاقامه. هتقعد فين؟ انجلترا فيها يعني زيها زي طبعا دولة من دول العالم الأول أو الدول المتقدمة، فيها فرايتيز كتيرة جدا في موضوع الإقامة. تقدر تنزل في هوستلز يعني بمستويات الحقيقة مميزة، وفي أماكن حيوية في قلب العاصمة وفي قرب الأماكن المهمة بأسعار رخيصة، ودي طبعا مع الخدمات المعروفة بالنسبة للهوستلز. أو إن أنت تنزل في أوتيلات، أو إن أنت لو في أكتر من شخص تقدروا إن أنتوا تأجروا وحدة سكنية. طبعا واحنا بنتكلم على الاوتيلات او المباني عموما في انجلترا وتحديدا في لندن، احنا بنتكلم على التاريخ كله. يعني الاوتيلات شكلها تاريخي، المباني تاريخيه. طبعا يعني احساسك بالزمن بالنسبه للاماكن اللي انت هتتردد عليها او حتى تقعد فيها، ده احساس حاضر وموجود. وطبعا مستويات يعني مميزة طبعا بحكم يعني حاجات كتيرة. طبعا بالنسبة للأسعار الأوتيلات، بالنسبة للهوستلز، طبعا الهوستلز على مستوى العالم أسعارها في متناول يعني معظم الناس. ممكن تبتدي من 10 استرليني أو 15 استرليني في الليلة، جنيه استرليني. الأوتيلات طبعا ممكن تبتدي من 50 جنيه استرليني، وممكن بقى طبعا بتمتد لمستويات كتيره، لان في تنوع كبير في الفنادق اللي موجوده هناك. طبعا توقيتات السفر الحقيقه توقيتات متعدده وغنيه جدا. برضو زي ما اتكلمنا قبل كده ان في ناس بتحب جو الشتاء بره، وجو الشتاء مميز جدا طبعا في انجلترا، وقارس برضو في نفس الوقت، ومتنوع طبعا ما بين المدن المختلفه. خلينا نقول ان لندن هي عاصمه الضباب، المدينة الأشهر والأقدم على مستوى العالم.
عاصمة مميزة جدا في كل حاجة. وطبعا اختيارك للتوقيتات اللي هتزور فيها لندن أو هتزور فيها إنجلترا ما بين الصيف والشتاء، ما بين توقيتات مرتبطة بأحداث أنت حابب أن أنت تحضرها، كل الكلام ده طبعا لازم تكون دارسه بشكل كويس. وتقدر كمان تعرف الأوقات اللي بيكون فيها يعني خصومات كتيرة على المنتجات والحاجات اللي موجودة هناك من قبل ما تروح، يعني في ناس بتكون دارسة التوقيتات دي بشكل يعني دقيق، وعارفة من السفر المتكرر، عارفة بتروح امتى وهتجيب يعني مستلزماتها منين بالظبط وبأسعار ايه. يعني كل الحاجات دي النهاردة من خلال توفر طبعا كل المعلومات على الانترنت بتقدر ان انت تحدد توقيتاتك بشكل دقيق. طبعا فيما يخص موضوع الاكل، يعني انجلترا هي يعني اصل الفخامه واصل الذوق العالي واصل التنوع والرقي الحقيقه. فالمطاعم في انجلترا طبعا عظيمه جدا، فيها تنوعات كتيره. المطاعم العربيه حاضره بقوه طبعا هناك، وفي احياء عربيه كتيره موجوده بتقدم الاكل العربي. طبعا الانجليش بريكفاست اتسمى باسم انجلترا تحديدا لان هو في ليه مكونات وليه يعني طعم مميز الحقيقه بالنسبه لمكونات الاكل وطبيعته واستمتاعك بيه. طبعا يعني في تنوعات كبيره جدا في النقطه دي. خلينا نتفق على حاجه مهمه جدا في زيارتنا لانجلترا. انجلترا ما ينفعش تضيع فيها دقيقه واحده بدون ما تستمتع بيها، لان زياره مهمه جدا، زياره تاريخيه انا بعتبرها، وخاصه اللي بيروحوها لاول مره لازم يكون عندك اجنده مليانه، اجنده فيها حاجات كتيره للاستمتاع. خلينا نتكلم على اماكن هتكون معروفه للبعض ومش معروفه للبعض الاخر. خلينا نتكلم على احد المواقع الاثريه اللي موجوده هناك وهو ستون هينج، وده طبعا من المواقع الاثريه اللي فيها اساطير كتيره قديمه، وده اشبه بالمتحف. بتقدر تخش المكان دوت بتذكره حوالي 15.5 جنيه استرليني، وتستكشف عالم كتير، يعني عالم كبير قديم كان موجود في يعني العصور القديمة، وبتعيش حالة بتنعزل بيها عن الوقت الحالي اللي انت عايشه. مدينة اوكسفورد طبعا الاسم يعني من اشهر المدن على مستوى العالم، فيها واحدة من اهم الجامعات على مستوى العالم، فيها يعني اساطير كتيرة جدا ويعني حكايات كتيرة عن المدينة الجميلة دي، اللي طبعا يعني احساس مختلف ان انت تزورها وتشوفها وتطلع على معالمها الكتيرة مختلفة، وخاصة الجامعة اللي هي يعني تخرج منها يعني عظماء العالم. يعني ليك ديستريكت، ودي بيسموها في انجلترا مدينة الوحي. مدينة الوحي لأن هي كانت ملهمة لكتير من الكتاب والأدباء إن هم يخرجوا للعالم كتير من الإبداعات الفكرية في المدينة دي، ملهمة جدا جدا. عاوز تلمس التاريخ بإيديك؟ أعتقد إن مدينة كامبريدج واحدة من أهم المدن اللي موجودة في إنجلترا، فيها أعرق الجامعات الإنجليزية. وجودك في المدينة دي بينقلك لحياة تانية خالص، فيها الحقيقة استمتاع بطراز معماري فريد في انجلترا، قديم موجود على مر العصور، مرت بيه أحداث تاريخية كتيرة جدا، مر بيه شخصيات عالمية كتيرة جدا في المدينة دي. فأعتقد كامبريدج من المدن المهمة اللي لازم تزورها. مدينة ليفربول، محمد صلاح، واحدة من أهم المدن الإنجليزية، فيها هوس بالكورة يفوق الخيال، ويكفي ان احنا عندنا يعني نجمنا الكبير بيلعب في ليفربول. ليها عشاق على مستوى العالم للمدينه ديت، بتتميز الحقيقه يعني طابع فكاهي لاهلها ونشاطات كتيره جدا موجوده هناك. واعتقد مدينه يعني لازم تزورها، ولو جات لك فرصه ان انت تحضر احد يعني مباريات كره القدم هناك، اعتقد دي هتكون فرصه للتاريخ مش هتتنسي ابدا. طبعا الناشونال ثياتر او المسرح الوطني، واحدة من الأماكن المهمة اللي يعني هتحتاج إن أنت تزورها وأنت موجود في لندن، وهي بتقع في أو موقعها في الضفة الشرقية في لندن. بتعمل فيها رحلات يومية مدتها ساعة وربع، بيكون بحوالي 8.5 جنيه استرليني للبالغين أو الكبار، وحوالي
7 استرليني للأطفال. فيها الحقيقة تور لمدة ساعة ونص، بتاخد جولة في كامل المكان، ومن الرحلات الممتعة اللي بنصح الناس بيها إن ما حدش يفوتها. تاور في لندن واحد من أهم الأماكن الأثرية اللي موجودة في العاصمة البريطانية. الحقيقة هو طبعا في حوالي 22 برج قديم، وهو من الأماكن اللي أنت تقدر تاخد فيها صور تاريخية كتير، تقدر تشوف فيها يعني فيها أكتر من وسيلة عرض للأحداث التاريخية اللي كانت بتحصل قبل كده. فأعتقد إن هي من الأماكن اللي ما تتفوتش أبدا، وسعر التذكرة بيكون حوالي 22.5 جنيه استرليني. طبعا إنجلترا يعني لتاريخها القديم فهي بلد فيها متاحف كتيرة جدا. أغلب هذه المتاحف موجودة في لندن. طبعا المتاحف دي في أسامي كتير منها معروف، زي متحف الشمع ومتحف الفن الحديث ومتحف الآثار المصرية ومتاحف كتيرة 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 في كل الاتجاهات في كل العصور الحقيقة. لما نتكلم على الشوبينج في إنجلترا، طبعا احنا بنتكلم على أحد أهم الوجهات للتسوق على مستوى العالم. كل حاجة موجودة هناك، كل الأذواق موجودة هناك، كل الناس من كل حتة في مستوى العالم على مستوى العالم بتكون وجهتها الرئيسية هي لندن تحديدا، علشان يعملوا الشوبينج بتاعهم في كل أدواتهم، في اللبس، في أجهزتهم، استخداماتهم سواء الإلكترونيات أو الأجهزة المنزلية أو حتى على مستوى الصناعة. طبعا إنجلترا ولندن تحديدا وجهة مهمة جدا في الموضوع دوت. خلينا نقول ان الشارع الاشهر على مستوى انجلترا وبرضه على مستوى العالم هو اوكسفورد ستريت ومنطقه بيكاديلي. طبعا منطقه مليانه بكل الحاجات اللي ممكن تتخيلها، سواء انترتينمنت بافكار كلها مبتكره او محلات الشوبينج او المولز او البراندات العالميه، كل ده طبعا موجود هناك. الاسعار فيها تفاوت برضه يعني ضخم ما بين يعني اعتقد ايا كان البادجت اللي معاك هتقدر ان انت تعمل بيها شوبينج بشكل فعال وبشكل مهم طبعا في المنطقه ديت. خلينا نقول ان في منطقه مهمه للزياره طبعا، وهي لندن اي او عين لندن. دي المكان اللي من خلاله بتقدر تشوف قمه يعني اعلى نقطه في لندن، وبتقدر ان انت يعني تستمتع الحقيقه بان انت تشوف لندن من كل الاتجاهات من خلال السيركل اللي بتعملها لندن اي. طبعا خلينا نقول ان في يعني مسارات للانتظار لدورك بعد ما بتحجز التذكره بتاعتك، ان في مسارات سريعه وفي مسارات بتبقى المسارات العاديه بالنسبه لللاين. ففي طبعا تفاوت في الاسعار بالنسبه لدي ودي بيقدموها، وتقدر بعد ما بتنزل هتلاقي الستورز بتاعه الهدايا التذكاريه والستورز اللي بتقدر تدي لك صور تذكاريه خلال زيارتك. فلندن اي من النقط الوجهات المهمه في زيارتك. طبعا المبنى البرلمان الانجليزي، قصر بيكنغهام او القصر الملكي او ساعة بيج بن، او يعني طبعا العمارة اللي موجودة هناك يعني فيها العظمة كلها الحقيقة، يعني فيها شيء من الفخامة، فيها العراقة، فيها التاريخ. الغريب بقى والمدهش ان انت يعني هتلاحظ في وجودك في شوارع لندن ان كتير من المباني اللي موجودة في وسط المدينة في القاهرة هي على الطراز الانجليزي. يعني في بعض المباني تكاد تكون بتتطابق مع مباني مثيلة ليها في لندن، طبعا مع فارق حالة الصيانة بتاعتها والشكل الخارجي، انما التصميم المعماري بتاعها هو على نفس الطراز وعلى نفس الشكل المعماري. فدي من الحاجات اللي هي الحقيقة يعني ملحوظة جدا هناك. طبعا في حاجة من الحاجات المهمة اللي ما ينفعش تفوتك بأي حال من الأحوال، وهي يعني الجولة اللي بتاخدها في قلب العاصمة البريطانية من خلال لندن باص. لندن باص هو الأشهر على مستوى العالم، هو اللي من خلاله بتقدر تاخد جولة كاملة. في خلال الجولة دي بيكون في تسجيلات صوتية بتشرح
كل منطقه هو بيعدي عليها وكل مبنى مين اللي كان ساكن في المبنى ده والمبنى الحالي ده والمبنى ده حاليا في مين. فبتلاقي تاريخ انجلترا كله بتسمعه من خلال الجوله اللي بتحصل في لندن باص، وطبعا بتكون تاريخية جدا من خلال سماعات بيوزعوها، وبتقدر من خلال أكتر من لغة إن أنت بتعرف وبتستكشف تاريخ المدينة العجيب الحقيقة. طبعا مش محتاجين يعني نتكلم بقى على الاحتفالات في إنجلترا. إنجلترا الحقيقة من الأماكن اللي فيها يعني احتفالات طول الوقت لمناسبات مختلفة. تظاهرات فنية تبقى ماشي في الشارع وتلاقي فيه يعني حاجة تحس ان هي زي مظاهرة داخلة عليك كده، انما هم ناس اصلا بيحتفلوا بكرنفال معين بمناسبة معينة بطريقة معينة. اللي بيغلب على الاحتفالات دي هو سعادة الناس وهم بيشاركوا في المناسبات دي. هو الحقيقة شعب بيعرف يعني يبسط نفسه ازاي، فهتحس بسعادة كبيرة وانت يعني لو صادفك حاجة من الحاجات دي وتفاعلت معاها. طبعا الاحتفالات موجودة طول السنة في انجلترا. كل اللي عليك تعمله ان انت بناء على الوقت اللي انت هتسافر فيه هتحدد من خلال الجدول الاحتفالات في انجلترا وفي المنطقه اللي انت هتكون فيها، فتقدر تعرف الاحداث اللي هتحصل في خلال وقت زيارتك وتقدر تشارك فيها وتبقى جزء من البرنامج الممتع لرحلتك لانجلترا. طبعا بديهي جدا ان اللغه الانجليزيه هي اللغه الرئيسيه هناك، انما اللي مش بديهي واللي انت ممكن تصطدم بيه ان اللكنه الانجليزيه مختلفه شويه عن اللي انت ممكن تكون متعود عليه او بتسمعه من خلال الميديا من خلال الافلام. واعتقد دي هتاخد منك وقت شويه على ما تقدر تحدد وتستوعب وتتعامل باللكنه الانجليزيه، لان هي اصل اللغه الانجليزيه. فطبعا في عوامل كتيره جدا يعني خلتها مش معروفه بشكل كامل يعني. فخلينا في النقطة دي ناخد وقتنا لغاية لما نظبط اللكنة بتاعتنا. طبعا من الأسئلة اللي هتكون مهمة أو المعلومات المهمة، أنا أقدر أصرف قد إيه في خلال مدة 10 أيام. طبعا إنجلترا من البلاد الغالية جدا. العملة طبعا لفرق سعر العملة الضخم، فهتلاقي أبسط الحاجات بتعمل معاك أرقام مش بسيطة. فده معناه إن أنت محتاج فلوس مش قليلة في زيارتك هناك، حتى مع أقصى درجات يعني التحكم في المصاريف طبعا. ف يعني أنا بتوقع إن هي مش أقل من 500 جنيه استرليني بالنسبة للرحلة. وطبعا بعد كده كل واحد ليه ترتيباته ليه حاجاته اللي هو مرتب ان هو يشتريها من هناك، انما التكلفه مش هتكون اقل من كده اعتقد. اتكلمنا على الاوتيلات، اتكلمنا على اسعار الطيران اللي هي بتتراوح تقريبا من حوالي 400 دولار كافريج لسعر التذكره لانجلترا. طبعا مش محتاجين نقول ان العمله الرئيسيه هي الجنيه الاسترليني، فده معناه ان انت الدولار الامريكي او اليورو مش هتقدر تتعامل بيه هناك. وحتى لو هتتعامل بيه كاستثناء، فالفلوس باقي فلوسك هترجع بالجنيه الاسترليني. انت تقدر تعمل تحويل في البنك للعمله، بس بيبقى فيه نسبه تقريبا 3% على نسبه التحويل. فده معناه ان انت لازم من هنا من قبل ما تسافر لازم تكون الفلوس اللي انت مسافر بيها اصلا هي الجنيه الاسترليني. طبعا بالنسبه للانتقالات في انجلترا، فوسائل الانتقالات كلها متاحه سواء من خلال القطر ما بين المدن او من خلال الباصات او حتى داخل المدينه. فالمترو موجود، الاتوبيسات موجوده، تقدر تعمل اشتراكات في خلال المده اللي انت هتكون قاعد فيها. ده اعتقد ان هو يكون اوفر. بالنسبه للاونلاين بوكينج، فده بالنسبه لتذاكر القطر او حتى الاتوبيسات، ده تقدر تعمل الكلام ده حتى ممكن من خلال قبل مده سفرك تقدر تحدد الكلام ده، فده بيكون اوفر ليك طبعا بكتير. طبعا مهم ان احنا نتكلم على المطارات في لندن. لندن فيها 3 مطارات دوليه رئيسيه، فبناء على حجز رحلتك وارد جدا ان انت تكون وصلت في مطار وبتغادر من مطار تاني، او وارد جدا ان انت تكتشف ان انت الصاله اللي انت رحتها مش هي الصاله اللي هتسافر منها، مع الاعتبار ان المسافات ما بين الصالات هي مسافات ضخمه. فممكن يحصل مشكله في ان انت تلحق ميعاد رحلتك لو يعني
حصل فيه يعني خلل او مشكله في تحديد الوقت المظبوط والصاله المظبوطه. فمن النقط المهمه اللي بنأكد عليها ان انت التجهيز للرحله سواء مطار الوصول او صاله الوصول يكون محدد، وصاله المغادره ومطار المغادره برضو يكون محدد، عشان ما يحصلش اي فقد للرحله بتاعتك ويترتب عليها مشاكل تانية فهيكون فيها مشكله يعني. طبعا خلينا نقول ان معدلات الامان في انجلترا عاليه جدا، نتيجة يعني لأنها بلد متقدمة، إن الأمن حاضر فيها بقوة طبعا، وفي نفس الوقت مفيش مشاكل، يعني سلوكيات الناس حتى ممكن ما يكونش غالب عليها الطبع ده. إنما خلينا نقول بصفة عامة إن أنت ما تكونش ماسك تليفونك في إيديك طول الوقت، شنطتك تكون محكمة معاك، سواء بالنسبة إن أنت راجل أو ست، الشنطة تكون في تحكم فيها بشكل كويس. وده طبعا دي كملاحظات عامة عشان ما يحصلش أي يعني موقف مش لطيف أو حاجة، فيبقى في ده جزء من تحذيرات الأمان يعني. طبعا الأنهار في إنجلترا أنهار يعني كتيرة، إنما مش أنهار طويلة الحقيقة. بس يعني خلينا نقول ان انت في قلب لندن، من خلال الانهار اللي موجوده في لندن انت هتشوف مراكب، هتحس ان انت تحولت للعصور الوسطى، المراكب اللي هي في ذهننا تاريخيا بشكل الشراع القديم بتاعها، بتصميمها الخارجي، كل الكلام ده طبعا هتلاقيه في النهر. هتلاقي البوارج القديمه التاريخيه، هتلاقي يعني الحقيقه من كل العصور، فهتحس ان انت في متحف مائي للمراكب والسفن. فدي من الحاجات الجميله اللي هتستمتع بيها، وهتكون يعني فرصه جميله للتصوير وتسجيلها يعني. خلينا نقول ان الهدايا التذكاريه من انجلترا هدايا غاليه فنيا جدا. يعني اعتقد فيها افكار كتيره ابداعيه، فيها بتمثل مراحل تاريخيه مختلفه، فيها فن، فيها ابتكارات، من الحاجات الجميله جدا الحقيقه. طبعا نقطه مهمه عاوزين نتكلم عليها بقى، عشان دي انت ممكن تشوفها في الافلام، انما لما تعيشها بنفسك او تبقى واقف بتعدي الشارع بنفسك، ساعتها هتحس ان انت النظام اختلف في دماغك. انجلترا من الدول القليله جدا، وتكاد تكون هي اللي اخترعت هذا النظام، هو فكره القياده من ناحيه اليمين، ان يعني عجله القياده في اليمين مش في الشمال زي باقي العربيات اللي احنا معتادين عليها. وبالتالي النظام الطريق اليمين شمال والشمال يمين، فساعتها هتحس ان انت يعني محتاج تركيز وانت بتعدي الطريق، محتاج تركيز وانت يعني بتستخدم اي حاجه على الطريق وكده، لان طبعا النظام مختلف. وبالتالي مش هينفع ان انت تأجر عربيه هناك، لان طبعا نظام القياده مختلف تماما تماما تماما. فدي من الحاجات طبعا المهمه اللي موجوده في انجلترا. وفي دول من اللي كانت يعني سواء احتلال بريطاني او متاثره بالطابع الانجليزي، برضو ماشيه بنفس النظام، سواء بالنسبه لقياده السيارات او بالنسبه للطرق. فدي نقطة طبعا من يعني النقط المهمة اللي لازم تكون مهيئ نفسك ليها يعني. طبعا خلينا نقول ان انجلترا يعني زيها زي دول اوروبا، وان كان هي من اكثر الدول الاوروبيه في تعدد الجنسيات اللي موجوده فيها، فكلهم مواطنين انجليز، انما هتلاقي في جنسيات مختلفه. اغلبهم على الاطلاق هم المواطنين ذو الاصول الهنديه. الهنود طبعا موجودين هناك، شغالين كل المناصب، هتلاقيهم حواليك في كل حته، فما تستغربش من الحاله دي. طبعا في عرب كتير موجودين هناك، سواء زيارات او بيمتلكوا حاجات هناك او شغالين. طبعا من اشهر المصريين اللي يعني عاشوا في انجلترا، ويعني رفعوا اسم مصر وخلوه في نقطه عاليه، هو طبعا محمد الفايد صاحب متجر هارودز، المتجر الاشهر في العالم مش في انجلترا بس. متجر طبعا من اروع ما يكون من ناحيه الطراز المعماري، من ناحيه طبيعه المنتجات اللي موجوده فيه، وليه طبعا منتجات باسمه تحديدا. فطبعا دي من الحاجات اللطيفه جدا اللي موجوده هناك. اتمنى طبعا يعني حلقه انجلترا اللي انا شايف ان هي في منتهى الاختلاف والتميز عن اي بلد تانية في العالم، اكون قدرت اوصل فيها معلومات مهمه، ونتقابل في حلقة جديدة من عبد العظيم حول العالم.